السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. هذه تتمه ديال الفيديو ديال الفورماطاج ديال بيسي بويندوز اكس بي. دابا غادي نشوفوا اللوجيسيالات اللي خصنا انستاليو في هذا الويندوز اكس بي، وبيان سور ديما غناخذوا بعين الاعتبار بيسي يعني قديم وثقيل، وبيان سور خصنا توجور نديروا ليه اللوجيسيال اللي يخدموا فيه وفي نفس الوقت يخليوه خفيف وما يكونسوميوناش في الرام. دونك اول حاجه ما ديرش الانترنت في البيسي ديالك، اون فوا تفورماطي ما ديرش فيه البيسي. غادي تجي ديماغي وغادي تجي الباندو دو كونفيغوراسيون، وغادي تجي الباسكولي لافيشاج، وغادي تجي الميزاجور اوتوماتيك، وغادي دير ديزاكتيفي لي ميزاجور اوتوماتيك. علاش؟ باش يبقى الويندوز ديالكم توجور اكتيفي او اوريجينال. دونك دابا غادي نديروا ليه الانترنت. دونك من بعد ما درنا الانترنت غادي نجيو للانترنت باش نتيليشارجيو اللوجيسيالات ديالنا وهذا. دونك المشكل اللي كاين هنايا يعني الا جيتي تخدم شي موقع ولا تبغي تيليشارجي ولا شي حاجه ما غاديش تحل لك، الموقع الوحيد اللي غادي تحل هو ديال جوجل. ولكن الا جينا نتيليشارجيو يعني الموزيلا مثلا نديرو اول ولا نديرو فايرفوكس اولد ريليز، لاحظوا معايا فغادي يشيرشي، ولكن ملي غادي نبغي ندخل الموقع ما غاديش يدخل. دونك كنصحك انك قبل ما تجي لهاد البيسي شوف شي بيسي واحد اخر ولا خدم من التليفون. غادي تجي لشي نافيغاتور كيف ما كاين شي بيسي واحد اخر، وغادي دير يعني فايرفوكس اولد ريليز كما كتشوف قدام عينيك، وغادي تدخل لهاد الموقع الاول غنخليه لكم في الديسكريبسيون. لا فيرسيون اللي غادي تخدم لينا في الاكس بي هي 52 9 0 اس ار، هي هذه. غنخلي لكم انا ليا النيشان، وبيان سور غادي نختار ويندوز 32، وهنا غيعطيك اللغات كاملين اللي كاينين. انا بالنسبه لي غناخذ فرونسي، تاخذ اللغه اللي عجبتك، وغادي تكليكي على هذا لو لين وغادي تيليشارجا. انا بالنسبه لي ما غاديش نخليها تيليشارجا، غدير لها كوبيي وتديها باليو اس بي للبيسي ديالك، ومن بعد ملي غادي تديها للبيسي ديالك غادي تحاول تانستاليها. دونك غادي نجي لهنا، نجي لمي دوكيمون، انا هنا فين حاطه لوجيسيال. هاد لو لين غنبارطاجيه لكم يعني في الدرايف، دابا نوريه لكم. وغادي نانستاليو اول حاجه الفايرفوكس ديالنا. حاولوا تخليو يوتيليزي فايرفوكس كوم نافيغاتور باغ ديفو، باش بحال قلتي هو اللي يخدم لكم لي فونيتر ديال النافيغاسيون. ودابا ديروا لونسي، وهنايا تقدروا تشيرشيو على اي هنا ديروا نو غيان امبورتي، تشيرشيو على اي موقع وتخدموا براحتكم. يعني هذه اخر فيرسيون ديال فايرفوكس زوينه وفيها لي ميزاجور يعني الى حدود 2018 واقيلا، وزوينه وخفيفه بالنسبه للاكس بي. لو لين اللي بارطاجيت معاكم ديال اللوجيسيالات غتدخلوا ليه بحال هكا، يعني راه نخلي لكم في الديسكريبسيون. غيطلعوا لكم اللوجيسيالات كاملين هنايا، غادي تكليكيو دو كليك على لوجيسيال. دونك وتحاولوا تيليشارجيوهم. انا كنوريكم الطريقه، انا راه ديجا كاينين عندي، ولكن انا كنوريكم الطريقه. مثلا دابا بغيت نتيليشارجي هذا، غتجي غير لهذا لو تروك هكا بحال هكا تكليكي عليه، او لا تقدر تكليكي عليه بحال هكا، ومني تحل دير تيليشارجي من هنا او لا من هنا بحال. المهم فين ما شتي هاد العلامه راه كتعني تيليشارجي. دونك ملي يعطيك اونغيستري لو فيشيي وصافي، وهكا غادي تيليشارجيو لكم اللوجيسيالات. ديروا نفس الطريقه لجميع اللوجيسيالات. بالنسبه للوجيسيالات الاخرين اللي غادي تحتاجوا، فانتم غادي تحتاجوا الوين رار باش تفكوا الضغط على الملفات اللي هو رار لاب الموقع الرسمي، وغادي تجي لهنا لرار لاب، وهنا كاينين اللغات كاملين. بيان سور غناخذوا حنايا 32 بيت ديال اي لغه انت بغيتي، كتكليكي عليه كيتيليشارجا. بالنسبه للقارئ يعني الملفات ديال البي دي اف، فاحنا غادي نخدموا بفوكسيت رايدر ياك، ولكن ماشي لا فيرسيون الاخرى. غادي نتيليشارجيو حنا فيرسيون قديمه اللي غنخلي لكم يعني لو لين ديريكت. هذا هو اللوجيسيال اللي غادي نحتاجو. انا غنعطي لكم لو لين في الديسكريبسيون، وهذا كتكليكي عليه كيبدا التيليشارجمون اوتوماتيك يعني من الموقع الرسمي. انتم لاحظوا معايا من فوكسيت سوفتوير. وبالنسبه يعني القارئ الملفات ديال الفيديو غادي نخدموا بالكوديك جيد. هذا كيقرا جميع الملفات ديال الفيديو. الموقع الرسمي ديالو هو هذا. دونك الا جينا الداونلود، هذه هي البلاصه ديال التيليشارجمون، ولكن ما غاديش تخدم لكم. خصكم تيليشارجيو لا فيرسيون ديال الاكس بي. غتجيو لتحت الاولد فيرجن وتجيو لداونلود ميجا. هنا غايقول لكم بلي
13.8.5 is the last version that works on Windows XP باك 3. هاد الاكسبي انا اللي عاطيكم راه باك 3. دونك كتكليكي عليه بحال هكا كيصيفط نيشان لهاد البلاصه، وكتكليكي مثلا على هاد السيرفر هذا. الا ما خدملكش السيرفر الاولاني غدير السيرفر الثاني. دونك كليكي عليه باليمين ودير اوفغير لو لين دون ان نوفيل اونغلي، وغيبدا تيليشارجمون اوتوماتيك. هادشي في حاله الا ما خدملكش يعني بالطريقه العاديه. غيبقى لكم يعني لوفيس انا خليته لكم يعني في الدرايف. غتجي تكليكي عليه من هنايا ولا تدخل عنده ودير تيليشارجي. وريتكم الطريقه كيفاش في الاول. هادو هما اللوجيسيالات اللي بانوا ليا غادي تحتاجوا، ودابا ندوزو مباشره للانستالاسيون. دونك نبداو دابا بلوفيس، وباش نانستاليو لوفيس غير خصنا نانستاليو اول حاجه الوينرار باش نخرجوه من هنايا. دونك غنانستاليو الوينرار، نديرو فيرمي هنايا. دابا الا لاحظتوا الاوفيس هو ولا كيتقرا، غنكليكيو عليه باليمين، نديرو اكسترير فيغ دوسي اوفيس 2007، وبين ما يدار له ليكستراكسيون غادي نانستاليو مثلا الكوديك ديال لي فيديو. هنا غادي نديرو نيكست نيكست نيكست، يعني نديرو المراحل كيف ما كنديرهم. فوالا نديرو فينيش صافي، احنا انستالينا. دابا نرجعو للوفيس لونسيو حتى هو بحال هكا. قبل ما تلونسي دخل هنايا، خذ هادشي اللي قدامك واجي للسيت اب. هنا غادي دير كنترول في باش يتحط كونتينيي، جاكسبت كونتينيي انستالي مانتونون. هنايا بالضبط علاش درت لكم 2007 وحطيته لكم باش تيليشارجيوه، حيتاش الاكس بي و بي سي قديم ما غيقدرش يخدم يعني لوفيس كبير، يعني ماشي في الصالح ديالو دير ليه اوفيس كبير غادي يتقلو. دونك بين ما يتانستالا ندوزو لحاجه واحده اخرى، غادي نرجعو بهذه هكا. نعاودو نرجعو نانستاليو مثلا الليكتور ديال لي بي دي اف. انا كيعجبني الفوكسيت الريدر، هاد لا فيرسيون راه وريتكم يعني من هنا غادي تجيبوها. نيكست نيكست، نوت ناو. غنحل هادي، نجي الفايل، نجي البريفيرنس، نشوف غير واحد لوبسيون نوريها لكم تحيد حتى هي، ما عندكم ما ديروا بها. هادي حيدوا هاد لوبسيون هادي، حيدوا هاد لوبسيون هادي باش بحال هكا تيكون خفيف، ما يبقاش يطلونصاو هاد لي فينيتر ديال الاشاره في الاول. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للوجيسيالات. بين ما يسالي لوفيس غادي نوريكم يعني دي تخيك ديروهم. غادي نجي نهبط هذه هكا، وخصنا دابا افيشيو لي زيكون. دونك لي زيكون غنكليكي بليمين فوق البيرو، ندير بروبريتي، وغادي نجي البيرو، وغادي نجي البيرسوناليزاسيون دو بيرو، غادي نجي لمي دوكيمون، بوز دو ترافاي، فافوري، وندير اوكي. وغادي يطلعوا لي هنايا، يعني لاحظوا هما طالعين دابا هنايا، هما طالعين. بالنسبه لليكران يعني ديال الريزوليسيون ديال البيسي، لا بغيتو تزيدوها كتقدروا ديروها من هنا بروبريتي، وتجيو البارامتر تقدروا تزيدوها فيها شي شويه بحال هكا. المهم تزيد نتا على حسب البيسي اللي عندك، لا طاي ديالو ما ديرش شي طاي كبيره بحال هكا. فوالا لوفيس ديالنا راه ساهله، الامور راه كلها مانستاليه. الا جيتي لتو لي بروغرام، ها هو دا لوفيس، ها هو الوورد، الاكسل، مسائل كامله، القارئ ديال لي بي دي اف، ليكتور ديال لي فيديو هذا. دونك المسائل ديالك كلها مانستاليه. تسناو لا فيديو الجايه غادي ندير لكم فيها كيفاش تانستاليو لي درايفر يعني في الاكس بي. وإلا نسيت شي حاجه ما وريتها لكمش خليوها لي في لي كومونتير باش ندير لكم شي فيديو واحد اخر ان شاء الله. نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم. السلام عليكم.